بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة مع قناة الأثر الكبير. النهاردة هنتكلم عن شخصية هامة في التاريخ المصري القديم، أحد الملوك اللي كان ليهم بصمة فعلا في تاريخ مصر القديمة كله، وأحد أبناء مصر فعلا البررة اللي يعني ما دخلوش جهد في الحقيقة في خدمة مصر. يعني كان واحد من أفضل أبناء مصر في عصر الدولة الحديثة وفي عصر الأسرة ال18 بالتحديد، هو الملك تحتمس الثالث. طبعا الملك تحتمس الثالث شخصية من الشخصيات الهامة في تاريخ مصر القديمة، وضع بصمة كبيرة جدا في خدمة مصر. الملك تحتمس الثالث منذ أن تولى العرش، احنا عارفين قصته مع الملكة حتشبسوت، واتكلمنا قبل كده عن الملكة حتشبسوت وقلنا ان هي تولت الحكم بعد موت جوزها الملك تحتمس الثاني، اللي كان مخلف ولد اسمه تحتمس الثالث من زوجة غيرها، لكن كان هذا الولد صغير السن، فطبعا استطاعت التغلب زي ما انا قلت التغلب عليه، وبعد كده طبعا حكمت باسمه الفترة الأولى، وبعد كده استطاعت الانفراد بالعرش، وطبعا اتخذت الملك تحتمس الثالث إلى جنب كده، كان لسه يعني شاب صغير. لكن شفنا بعد كده الملك تحتمس الثالث لما كبر قضى على الملكة حتشبسوت. احنا مش عارفين ازاي في الحقيقة لحد دلوقتي، ما نعرفش المشاكل وصلت بينه وبين حتشبسوت لحد فين، لكن شفنا بعد كده ان في نهاية حكم الملكة حتشبسوت ان اعتلى العرش بعدها مباشرة فجأة الملك تحتمس الثالث اللي كان المفروض هو يتولى الحكم قبليها. حتى بعض العلماء بينسبوا سنوات الملكة حتشبسوت اللي بلغت حوالي 20 سنة أو 21 أو 22 بيحطوها للملك تحتمس الثالث. يعني بعض العلماء بيقولوا إن فترة حكم الملك تحتمس الثالث من 1490 إلى 1436. الفترة دي فترة الملك تحتمس الثالث وحتشبسوت قبليه، لأن احنا عارفين حتشبسوت فعلا تولت الحكم سنة 1490 إلى 1469، والملك تحتمس الثالث جه بعد حتشبسوت. طبعا الملك تحتمس الثالث منذ أن تولى الحكم طبعا احنا عارفين كانت هناك مشاكل في ممتلكات مصر الشرقية، وبعد كده حصل تمرد من بعض بقايا الهكسوس وما إلى ذلك، لأن احنا عارفين ان منذ أن تم طرد الهكسوس على يد الملك أحمس مؤسس الأسرة ال18، وشفنا بعد كده ان الملك أحمس لما تعقبهم وما إلى ذلك هناك وقضى عليهم، لكن بدأت ليهم بعض الفلول في الناحية الشرقية، يعني شرق سيناء في بلاد الشام والعراق وما إلى ذلك، والتلال والجبال اللي كانت هناك. لكن شفنا بعد كده لما جه الملك تحتمس الثالث وشاف الوضع كده حب يقضي على بقايا فلول الهكسوس. فطبعا منذ أن تولى الحكم منفردا، أو يمكن من أول سنة تولى الحكم منفرد فيها، بدأ يأسس أو يكون جيش كبير جدا، وبدأ يؤمن حدود مصر الشرقية، واحنا عارفين معركة مجده. طبعا الملك تحتمس الثالث أحد الأبطال العسكريين اللي حكموا مصر في الحقيقة. يمكن تاريخه العسكري يمكن ما قعدش على كرسي العرش في القصر الملكي، يمكن جزء من سنوات حكمه كلها معظمها قضاها في تأمين حدود مصر في الحروب شرقا وغربا، يعني عمل إمبراطورية واسعة مترامية الأطراف. يعني حقيقة الملك تحتمس الثالث يحسب له الدفاع عن حدود مصر في كل النواحي في كل الاتجاهات. لو اتكلمنا عن تاريخه مشرف طويل جدا جدا جدا. يمكن خاض أو عمل 16 حملة حربية، 16 حملة حربية، أكثرها طبعا في الناحية الشرقية ناحية بلاد الشام وفلسطين والجهات الشرقية دي، لكن هناك الناحية الغربية الناحية الجنوبية، يعني استطاع تأمين مصر. لكن من أشهر المعارك واللي هنتكلم عنها، أو لما نتكلم عن الملك تحتمس الثالث لازم نتكلم عن هذه المعركة الجميلة اللي سطر فيها الجيش المصري. حقيقة ملحمة جميلة جدا جدا جدا، وكانت العسكرية المصرية متقدمة فيها. يمكن بعد كده استفاد منها زي ما أنا قلت العسكري الكبير رمسيس الثاني في معركة قادش. ده طبعا تحتمس الثالث كان قبليه، واحنا اتكلمنا قبل كده عن معركة قادش وشفنا الملحمة دي الجميلة اللي سطرها الجيش المصري هناك. لو اتكلمنا عن معركة مجده اللي كانت في عصر الملك، أو أشهر المعارك اللي خاضها الملك تحتمس الثالث، فنتعلم منها حاجات كتير جدا، والمفروض العسكرية في كل مكان تستفاد منها، لأن الجيش المصري ساعتها كان وصل إلى
يعني تقدم رهيب جدا. العسكرية المصرية كانت متقدمة جدا لما جه الملك تحتمس الثالث. احنا عارفين انه منذ ان استطاع الملك احمس في الحقيقة طرد الهكسوس، واحنا شفنا واتكلمنا قبل كده وشفنا الهكسوس كانوا يعني متقدمين في العتاد ومتقدمين في الناحية الحربية، وكان هدفهم في الحياة وكان يعني وجودهم في الحياة وصنعتهم في الحياة هي الحروب. وشفناهم لما دخلوا مصر وطبعا احتلوا مصر وما استطاعوش طبعا المكوث في مصر كتير، إلى أن استطاع طبعا حكام الجنوب وعلى رأسهم الملك أحمس الأول هزيمتهم وطردهم. وشفنا الجيش المصري استفاد ازاي، والجيش المصري طور نفسه زي ما بيطور نفسه دايما، واستطاع طرد الهكسوس زي ما احنا عارفين. بعد كده الملك تحتمس الثالث يمكن نقدر نقول هو اللي قضى على باقي الفلول في المنطقة الشرقية اللي كانت ربما تمتد إلى جذورهم إلى أجدادهم الهكسوس. طبعا الملك تحتمس الثالث لو اتكلمنا عن معركة مجده، ومعركة مجده في المنطقة الشرقية في زي ما أنا قلت في بلاد الشام، طبعا لو اتكلمنا عنها ودي طبعا حاجة جميلة جدا يعني، والعسكرية المصرية زي ما أنا قلت تفخر أن تفوز أو تنتصر في مثل هذه المعارك الكبيرة طبعا خارج الحدود. دي حاجة كبيرة جدا. احنا عارفين ان لما شاف الملك تحتمس الثالث بعض القلاقل في الناحية الشرقية وحب يأمن حدود مصر، فجهز الجيش المصري. طبعا الجيش المصري ساعتها كان وصل مرحلة كبيرة في التقدم، كانت هناك العجلات الحربية، كانت هناك الفرسان والرماة، كانت الأسلحة مقسمة، كانوا يتم اختيار الجنود بطريقة جميلة جدا، والأقوياء يعني مفتولي العضلات وما إلى ذلك اللي بيتحملوا ويستحملوا الفرسان، وكان يعني الجيش مقسم إلى تقسيمات كبيرة جدا زي ما بنعمل دلوقتي، أو زي ما الجيش مقسم دلوقتي إلى أسلحة وما إلى ذلك. لكن شفنا التقدم هناك الرهيب اللي كان في الزي العسكري. كمان اخترع الملك تحتمس الثالث زي عسكري مخصص للمصريين أو للجيش المصري محدش كان يعرفه قبل كده خالص. وشفنا الجيش المصري بدأ يتحرك إلى الناحية الشرقية، وبدأت معركة مجده. طبعا جاء بالجيش المصري إلى شرق سيناء وعسكر في المنطقة الشرقية هناك في الحدود مع بلاد الشام، وبدأ يدرس هناك إزاي هتتم المعركة. طبعا قواد الملك تحتمس الثالث نصحوه إن هو يتريث بعض الشيء ونشوف ندرس الأمور، لكن هو طبعا كان في مستعجل الملك تحتمس الثالث، وكان في ريعان شباب وكان شاب، فبدأ يفكر ازاي يدخل الى المنطقة اللي هم الاعداء تجمعوا فيها. تخيلوا تجمع كم واحد او كم بلد او كم قبيلة او كم منطقة هناك للملك تحتمس الثالث لما عرفوه ان جاي، وطبعا عايز يوطد ممتلكات مصر او حدود مصر الشرقية. 330 جيش، كان 330 جيش يعني كل 330 زعيم، كل زعيم او زعيم قبيلة أو زعيم منطقة هناك أو زعيم مكان كان معاه الجيش بتاعه. يعني نقدر نقول مش 330 زعيم، 330 جيش كانوا منتظرين يحاربوا الجيش المصري. طبعا الملك تحتمس الثالث زي ما أنا قلت كان بارع في العسكرية في الناحية العسكرية، فوجد إن العدد كبير، فبدأ يضع خطط مع قواده. فكر بذكاء. قواده ما كانوش راضين عن فكرته، لكن فكرته هي التي أصابت. ازاي؟ عشان يخرج هو، عشان يذهب الى منطقة مجده اللي كانت قبل قادش، عشان يدخل على هذه المنطقة كان هناك 3 طرق فقط. طريقين طبعا يلفوا من الناحية بعيدة كده عند جبل الكرمل وما الى ذلك، يعني الملف طويل جدا من هنا او من هنا، وطريق يقطعوا يعني مباشر كده قريب، لكن الطريق ده كان وعر. طبعا لم يتوقع الاعداء ان الجيش المصري يمر من هذا الطريق ضيق وما يقدرش حد يعدي منه كتير، يمكن او يمكن يعدي عربة حربية واحدة مثلا يعني. لكن تحتمس الثالث بذكائه ايقن ان الاعداء يعني مش هيحطوا هذا الطريق في الاحتمال، او ان هو الجيش المصري يقدر يسلك هذا المسلك الضيق اللي هيتعبهم جدا جدا جدا. بدأوا يتمركزوا عند الطرق الثانية. دايما لما نشوف حكمة الملك او حكمة القائد وذكائه، بدأ هو يقول لهم لا ويهديهم، وبدأ يدخل الجيش طبعا في المنطقة الوعرة دي أو من الطريق الضيق الوعر، وفعلا انقض على الأعداء. يعني ما كانوش متوقعين طبعا، وطبعا بدأوا يتقهقروا إلى الخلف وبدأوا يجمعوا الشتات، لأن في ناس منهم راحت كده ومستنية من الناحية دي أو مستنية بدأ يدخل على المعسكرات بتاعتهم طبعا وشتتهم، والناس تقهقرت إلى الخلف، وبدأ وراهم الجيش المصري إلى أن تحصنوا بالمدينة. يعني هناك خطأ حصل يمكن من الجنود المصريين، يمكن أنا من وجهة نظري ربما يكون خطأ،
وأشارت إليه بعض فعلا الكتب أو الآراء من العلماء الخاصين بالآثار، إن لما تقهقر جيش الأعداء أو جيوش الأعداء تقهقرت وجريوا وبتاع وسابوا عددهم وما إلى ذلك، انتبه الجيش المصري لجمع هذه الغنائم وما إلى ذلك، وتركوا الأعداء الذين تحصنوا داخل مدينة مجدو. المدينة كانت لها أسوار ضخمة، وطبعا بدأوا حتى يقال إن هم لما علموا كده يعني الفرسان اللي جوه المدينة أو الناس اللي جوه المدينة راحوا أغلقوا الأبواب وانتشلوا أقربائهم دول بالحبال علشان ما يفتحوش الأبواب، ربما تدخل جيوش مصر. ده كان الخطأ اللي كلف الجيش المصري إيه بقى؟ إن هم ما قدروش يدخلوا المدينة لكن حصروها. تم حصار المدينة لمدة بضعة أشهر على ما أعتقد، بضعة أشهر، إلى أن استسلم طبعا الزعماء هذه القبائل ودانوا لمصر بالولاء واعترفوا بالملك تحتمس الثالث كقائد لهم، وإن هم يتولوا مثلا من قبله وإن هم خاضعين لمصر. وبهذا الانتصار الكبير يكون استطاع الملك بالطبع تحتمس الثالث تأمين الحدود الشرقية لمصر. ده تاريخ المشرف للملك تحتمس الثالث. كلنا طبعا عارفين الملك تحتمس الثالث، العالم كله بيعرف الملك تحتمس الثالث اللي قام زي ما أنا قلت ب 16 حملة حربية لتأمين حدود مصر من كل النواحي، وطبعا قضى زي ما أنا قلت معظم وقته في الحروب الخارجية، لكن بالطبع لا يعني ما كانش ناسي الشؤون الداخلية للدولة. كانت مصر في عصره متقدمة في شتى المجالات، كل المجالات حقيقة، وعلى رأسها طبعا المجالات العسكرية، وكانت الناس تيجي تتعلم العسكرية من العالم كله، تيجي تتعلم العسكرية في مصر. طبعا الملك تحتمس الثالث زي ما انا قلت ليه تماثيل كتير طبعا زي ما احنا عارفين. يمكن من اشهر التماثيل التمثال الموجود في المتحف المصري اللي واقف اللي احنا شايفينه ده تمثال زي ما انا شايف بيمثل الملك زي ما انا قلت بالتاج الابيض تاج الجنوب، وطبعا الوجه مبتسم جميل جدا، رجله الشمال متقدمه خطوه عن الرجل اليمين، وايديه طبعا دي زي ما انا قلت الوقفه العسكريه، ولابس النقبه في الوسط. والفنان برع في الحقيقه في نحت التمثال بهذا الشكل الجميل اللي احنا شايفينه قدامنا ده. والتمثال طبعا يعتبر من اشهر التماثيل الموجوده للملك تحتمس الثالث. طبعا الملك تحتمس الثالث كمان ليه الموميا بتاعته المشهوره جدا اللي كانت محفوظه داخل قاعه المومياوات بالمتحف المصري، وطبعا هتروح الفتره اللي جايه دي الى متحف الحضاره. يعني نقدر نقول ان الملك تحتمس الثالث خلف لنا اثار كتير، ان لا ننسى ان معركه مجدو تم سطرها على جدران معبد الكرنك، لان دايما الفراعنه كانوا بيحبوا يتغنوا بمثل هذه المعارك الشهيره الكبيره دي اللي فازوا بها. طب يعني بكده نكون انتهينا من سرد تاريخ الملك تحتمس الثالث. ارجو ان نكون ادينا معلومه عن الملك وتاريخه وعن اثاره.